انا هي الوحيده في العالم اللي ما كنعرفش ندير لي زانترو. علاش؟ I don't know how to make intro. بغيت ندير واحد ستادي ديال واحد الكالورز. هذوك لي كولور كنت شريتهم ديبي جانفيي ولا فيفري ديال هاد العام. اليوم كملت قلت غادي نتشجع، اليوم الجمعه قلت غادي نتشجع، غادي ندير اليوم هاد ستادي هادي اللي بغيت نديرها. والشمس بدات تمشي. The blues. I'm not talking about the music. I'm talking about colors. مريم بلاش رمبي تاعك. نورمالمون شاك كولور مثلا واحد صفر بريمير ماشي غير هو اللي كاين الكادميوم، كاين دو نابل لو جون انديان، كاين واحد النوع ديال الصفر تخلطو مع الكحل كيعطيك واحد لو جون ديال لو فيغ. اي وي. كاين اللي كيخدم لابو تاع بنادم غير بدو كولور، ساب غرين والكادميوم ريد. يس. سو انا قررت باش انا ندير ستادي ديال درو بوك. مي انا I do prime déjà préparé. Je sais pas si c'est le bon mot ou pas. الكولور الاول هو لو بلو دو سيون. فهاد لا لوميير هادي مرضتني لحقاش كضرب لي في النيف ونيفي كيبان كبير وانا ديجا نيفي كبير. but I don't care. المهم كاين لو بلو دو سيون، le phthalo blue. Normalement le phthalo c'est le bleu qui est pur. It is pure. You don't see the red residences in it. Moi l'outre-mer c'est du violet mais فيه واحد pigment صغيورين ديال الاحمر اللي ما كيبقاش bleu pur. c'est pour ça. على هادشي انا كان توجور ملي كنمشي نشري لا كولور زرقاء اللي نقدر نخدم بها avec n'importe quelle couleur. Je prends le phthalo bleu وخديت الكوبالت turquoise. نقلب ويلي باش شريتها. مي عندي c'est le surlan. Oh, c'est pas du turquoise. Putain كان يتحبلو sur je sais pas. اوكي ماشي مشكل، ما لقيتش turquoise. غادي نخدم بلا turquoise. انا عندي في لا بانتور الويل وديجا خدمه به بزاف. سي با جولي. الفرحه ديال واحد عزيز عليه الرسم هو ملي كيحل هاد لي تيوب كيكونوا بحال هكذا. خصك تقرر في الحاله اللي غادي تصبغ. لحقاش انايا ما عنديش كاميرا برو وما عنديش الناس اللي كنعرفهم كيصوروا شي حاجه بحال داكشي اللي انا باغيه. كنتخيل في راسي الحاجه اللي كنمشي لها بين ان تويست. لو بروبليم عندي في لوتر بورتابل. alors ce que je vais faire غنمشي غير لجوجل غنقلب على الموديل اللي بغيت نخدمها. floating woman. Oh, that's so pretty. Oh my gosh. No, I'm not looking to copy. خاصني فوتو ديال لا ريفيرونس اللي نقدر انني نتباسا عليها. سورتو الا بغيت لا لوميير تكون مقاده زعما ما نقدرش نخربق شي حاجه. So I will leave my phone and I will start working. عندي 3 ديال الريفرنسز. عندي وحده هادي عجبتني لا فورم ديالها جينيرال، هادي عجبوني لي كولور، وهادي it's for details. غادي نحلها بور لا بروميير فوا. علاش خص لا كولور بلانش؟ باسكو لا كولور بلانش هي اللي كتخلينا نشوفوا لي بيغمون تاع لي زوتر كولور tout simplement. Le cyan, je vais commencer par le cyan, voir ce que ça va donner. Là, je vais l'ouvrir pour la première fois. Oh, comme il est beau. هذا le cobalt. On va voir هذا الكوبالت شنو فيه. واش كاين شي فرق ما بين هاد الالوان. هاد الكوبالت فيه شويه تاع الاحمر. c'est ce que j'ai compris. لو phthalo bleu هو البلو باغ ديفو. هادو واخا هكا صغيورين مي بيغمونتي بزاف. لو بروبليم سي كو ما كاينش الضو ناقص.
This is really the cobalt. It looks so different. As time goes by. It's been a long time. La couleur اللي كاينه الفوق سي دو كوبالت. هاد لا كولور اللي كاينه هنا سي دو سيون. هذه اللي تحت من لو سيون سي دو سيون. و هاد لا كولور اللي هنايا سميتها لو ما كنعرفش نقولها تجينا طويله بزاف. كنعرف هاد لا كولور نورمالمون سي توركواز هو اللي كيعطيني هاد لافي مي بون. و هاد لا كولور اللي كاينه هنا وسط هادشي سي دو فتالو بلو. ديكور نبدل لحقاش البارح كان الليل والكولورات ما كانوش غادي يبانو. كملت وغادي نمشيو نحلو الشطرنج باش نوريكم هاد العجب هذا. هذا هو الوقت المثالي باش نوريكم الالوان. The perfect time for me to paint it's this time. الخلاصه ديال هاد الستايل اللي درت اللي كنت بغيت نعرف شنو الفرق ما بين هاد خمسه ديال الزرق. على بيرسو كاينين جوج اللي كنخدم بهم لو فتالو بلو والاوتر مير. لو فتالو بلو هو هذاك الازرق اللي انا نقدر نخلطو مع اي كولور باش نخرج اللون اللي انا كنبغي. بمعنى اخر هذا الازرق كينحسبو انا كوم ان زرق بيور سافو ما فيش دي ريزيدو ديال شي كولور اخر. الا بغيت نخرج واحد الفيولي هذا الزرق هو اللي كنخدم، هو اللي كنخلطو مثلا مع الصفر، هو اللي كنخلطو مع لي زوطر كولور. ولكن هذاك الاوتر مير ما كنخلطوش باسكو ماشي ان بلو بيور، كنحسب لي فيه واحد البيغمون صغيورين ديال الاحمر. سافو ملي كنخلطو مع واحد النوع ديال الصفر ما كيخرجليش الخضر اللي انا باغيه. الا مثلا واحد النهار كمل لي هاد لو فتالو بلو اللي انا كنخدم به على اساس انه بلو بيور ومشيت للارت ستور وما لقيتش هاد لو فتالو بلو، جو بو ناخذ لو سيون لو بلو دو سيون. جو سي با واش ما عرفتش واش هكذا مسمينو بلو دو سيون، وهذا قريب له واخا ماشي لي ميم ماشي the same shades but you can feel that it has that pure, you can see that it's really pure. على التوركواز كنخدم بها هكذاك ما كنخلطوش مع شي كولور اخر، مع البيض بيان سور، مع البيض اوف كورس نخدم به. لو سيون جاي ما بين لو فتالو بلو وبلو توركواز. وكيبقى لي الكوبالت داير بحال الاوتر مير. الوغ الكوبالت انا ما يمكنليش انني مثلا نخلطو مع الكادميوم جون، الكادميوم يلو، ونتسنى انه غادي يخرج لي داك لو فير اللي كيكون بحال لو فير سيترون. مستحيل. So that was everything for this video.